هذا الفيديو الاول اللي كيوثق عملية تدخل رجال الامن ضد الاشخاص اللي حاولوا انهم يتجاوزوا باب سبته. حاليا. غادي نشوفوا. حاليا الاعتداء على القوات الامنيه. هذا من تصوير العالم 24 24. شو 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 شو، واو، غاديين في الجبال، واو واو واو، شحال ديال البوليس وشحال ديال المخزن وشحال ديال. هذا هو الباب اللي ما بين سبتة، باب سبتة و الاخرين غاديين غير في الجبال. دابا واش خصهم غادي يمشيو جهة البحر ولا ما فهمت شنو كيحاولوا يديروا بالضبط، ولكن راه كثير كيهضروا معاهم هادو، كيهضروا مع الاخرين الدراري مساكن زعما. عرفتي شحال الناس مشاو؟ بزاف الناس مشاو من جميع المدن المغربية، من سلا، من الصحراء، بنات، رجال، دراري صغار، دراري كبار، مغاربة ومهاجرين من دول جنوب الصحراء. زعما بزاف الناس مشاو، ومشاو في مختلف انواع ديال وسائل التنقل، ال train، الكيران، كاين اللي مشى في الطوموبيلات، كاين اللي غير قرب تما ومشى. المهم وكاين حتى جروبات بحال هانتوما كما كتشوفوا، غادي تلقاو جنسيات مختلفة وكلشي مختلف. وكاين ناس اللي بحال اللي تقول منسقين بيناتهم، هو كاين هي موجة كبيرة ولكن وسط منا بحال كاينين كتلقى ناس منسقين بيناتهم. شو هذا دري صغير، دري صغير، واو، هذا وقيلا أصغر حراق كاين، هذا دري صغير وغادي يحرق، واو. شوف بنادم واقف كيتسنى الفرصة ولا كيتسنى ما عرف شنو. دابا بنادم فاش كيفكر و التجهيزات الأمنية اللي مشات راه كثيرة، زعما العدد ديال قوات الأمن، عدد ديال القوات المساعدة. ركزوا معي في هذه الكلمات الأربع: هجرة جماعية، سرية، معلنة. كيف هي سرية وكيف هي معلنة في الوقت؟ اللي معروف هو أن الهجرة كتكون سرية. هذه وقيلة أول محاولة ديال الهجرة السرية المعلنة. هذه صراحة الله فكرة كيفاش هي هجرة سرية، خصها تكون بالسر بالخفاء، حتى واحد ما يكون عارفة، حتى واحد ما يكون عالم عليها، ولكن في نفس الوقت راه كلشي عارفة وكلشي في خبار الوقت معاش غادي تكون وامتى غادي تكون وشكون اللي غادي يدير. زعما هجرة سرية ولكن معلنة في نفس الوقت. هذا ما قد نشاهده في المغرب. هذا الجزيرة صراحة الله غادي يبدا حتى هو يقوي ويهضر ويزيد في فخرات وكذا، وغاد كيبقاو يصيفطوا لهم واحد التعاليق وداك الشيء، كيزيدوا فيه واحد شوية، كينفخوا القضية واحد شوية. ظهرت العديد من مقاطع الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي لشباب يدعون إلى الهجرة الجماعية من بلدهم المغرب، من الفنيدق في شمال المغرب إلى مدينة سبتة. هذه إحدى الفيديوهات. وشو شحال ديال الدراري بزاف اللي مشاو بالليل وكاين اللي مشى بالنهار، وعرفتي شحال العدد الناس اللي مشاو البارح بالخصوص، بزاف بزاف. وكاينين امهات اللي ولادهم بغاو يمشيو وخلاوهم يمشيو، كتقول لك انا شنو غادي ندير، لان شنو ما صافي، انا بحال الام استسلمات للواقع، كتشوف ما الدري تحطم، ولكن الام ما نعرف زعما شي حوايج صعاب، شي حوايج صعاب. هادو الفيديوهات ديال الليلة قبل وقيله، ماشي ديال نهار 15 شهر 9، فهادو فيديوهات تنشروا قبل من 15 شهر 9 باش ما يكونوش شي مغالطات وبنادم يمشي يتالف ولا يمشي دايخ. واحد هزوه ميت ان شاء الله يرحمه مسكين، الله يصبر عائلته. واحد مسكين هو كيموت، كلشي كيتفرج فيه، المخزن كيتفعك رجع ليه وعيط لا بينا شتي قال حنايا غادي نموتوا الخاوه، شكون اللي غادي ينقذنا؟ وباقي غنبقى في هذه البلاد، حتى شي واحد ما يبقى فيها الخاوه. كذب عليك ان شاء الله الله يرحم الوالدين. شنو اللي مغاير؟ هو الانسان كيتسمى يكافح في بلادو ويتمنى من الله الا كان عطاه ربي شي حاجة يعطيها له في بلادو. هي كاين اللي غيجيبها بالعز في بلادو، فهمتي؟ شحال من واحد تبارك الله تقاسر ووصل في بلادو، فهمتي؟ ماشي ضروري حنا نفكروا كلشي غادي يهجر، هاد البلاد ما غنخليوها، فهمتي كيفاش؟ يقول لك ما لقاش خدمة هنايا. القراية كاينه الحمد لله، قرا وكافح. شحال من واحد راه كافح اللي في امريكا اللي في اوروبا كله فين وصل، فهمتي؟ مشاو كافحوا يعني بالاجتهاد ديالهم، ماشي ضروري نخرج انايا نقتل راسي. كاينين الوالدين كيعانيوا مساكن بهذه القضية ديال كيسمحوا فهمتي؟ المهم بزاف د الحاجات اللي كتسمى اللي كتكون هاد الشباب اللي باغيين يهاجروا حاليا، الرسالة ديك الشباب فين كأب؟ الرسالة للشباب هو الانسان يجاهد، غير يجاهد في بلادو ويوصل ان شاء الله في بلادو، فهمتي؟ راه كاين الله سبحانه وتعالى هو اللي كيرزق، ماشي ضروري حنا البحر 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 البحر. الجاهل الانسان غيجتهد في بلادو والله حتى يوصل اللي بغا، فهمتي؟ كاين اللي بدا من zéro وكاين اللي الحمد لله راه بنا المستقبل ديالو، راه ماشي فهمتي؟ ربي فرق الارزاق، كل واحد ورزقه. كاين اللي عطاه ربي يعيش في اوروبا، كاين اللي عطاه ربي يعيش في المغرب، كاين اللي عطاه ربي يعيش في افريقيا، عايشين مدخلين في افريقيا وعايشين مدخلين، فهمتي؟ الانسان كيتسمى يكافح وصافي. هذه راه تهلوك، انا كنعتبر هذه تهلوك، هذه تهلوك. شوفوا لنا شي بديل، الشباب ديالنا دابا اليوم خصنا شي بديل، شوفوا لنا فين نخدموا، ما كاين لا خدمة ما كاين حتى شي حاجة، فين غنخدموا؟ دابا انا 3 د العيال ما خدام ما والو، كنخدم 3 شهور في الصيف هي اللي كنخدم فيها، و9 شهور شنو غنوكل ولادي؟ انت عندك فرصة تقدر تهاجر سبته. انا ودا جاتني فرصة نهاجر تايا، علاش ما نهاجر؟ واخا بولادك هنايا، واخا بولادي مشيت انا مسيب راسي في البحر، واخا ما عمري نويت حياتي انا في كاستيخ، وعمري نويت نسيب راسي في البحر. بالحق ملي كنشوف راسي دابا في هاد الحالة المغرب ما كاين لا خدمة، فيما كنمشي تدفع عايده شي CV كيقول لك ضرب الحبس، خصك حسن السيرة موسخه، ارجع. شنو غنعملوا؟ كتمشي تداوي راسك، انا جوج العمليات كنمشي للسبيطار ما كاين والو، فهمتي؟ انت ولد المنطقة ديال هنا؟ انا ولد منطقة فنيده، كنا خدامين مزيان بخير، الديوانه شدوها صافي، المغرب بحال اللي تشدت ما بقى فيها والو. دابا ملي كانت الديوانه مفتوحة كانت الامور كيفاش؟ كانت الامور مزيانه مضخمه، كنا عايشين بخير. المغرب نص المغرب كان عايش بخير، لا في مدينة فنيده ولا في الداخلية ولا في المغرب، نص المغرب كان واكل شارب من الديوانه. الديوانه شدوها لنا، شنو بقى؟ ما بقات خلاونا خدمة، غتهضر على 3 د الحاجات يصردوا واكل الحاجة، 3 د الحاجات، غتهضر على الصحة وغتهضر على العمل وغتهضر على حاجة اخرى، شنو غنقول لك؟ 3 الحوايج، المهم تهضر على 3 الحاجات على حقك يصردوا من الاحسن. اما الاسعار ما تهضرش، شوفوا لنا شي الحل، الحل اللي عملوه لنا، شوفوا لنا شي حل. دابا خصهم الطبقة البرجوازيه والطبقة الكادحه. لا تاريخ والله يجازيكم بخير. السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. حنا اليوم في كاستيو في النداء هنايا، كما كتشوفوا الاوضاع. انا قبيت حضرت على السيد خرجوه ميت، واحد خرجوه بالروح وما يكذبش عليك، السيد باقي كيتنفس وتعطل في الاسعاف ما جات موراه. والاسباب ديال هذا الشيء هذا كامل اصلا الا جينا نهضروا ما نهضروش على الاسباب الخدمات. الدراري كاينين في طنجه صاحبي عندهم معامل وكذا بيدهم كيفكروا يهاجروا. علاش؟ حيت كاين استغلال. يد العاملة كنخدم 12 ساعات وما كديش حتى 2900 درهم، فهمتي؟ هذه كارثة. وزيد عليها دابا في هذا الوقت الحالي اللي صراحة اوضاع كارثية، كنجبروا اخنوش مخرج لك اغنية مهبوله هنا كذا، ما مسوقش هذا الشيء هذا، فهمتي؟ لو كانوا المسؤولين يجيو يجلسوا هنا يشوفوا هاد الروينه اللي واقعه هنا، يمكن الله اعلم يبكيو الدم على هذا الشيء اللي هنا. راه الناس كتموت في البحر، والارقام اللي كتموت اقسم بالله ما كيدليو بها. عرفتي شحال من امه نايم شوية، عرفتي شحال من هادشي هذا، اقسم بالله كيدمي القلب قبل العين. اخاي تجي هنايا اي واحد كنصحو يجي هنايا يشوف شنو كاين بعينو هنايا. الارقام اللي كيخرجوا ميتين والله ما كيعلنوا عليهم. يعني اللي كيجبر البحر خاوي اللي كيجبر شي حاجة، ولا الله يسهل على الدراري كاملين، اقسم بالله كنتمنى ربي يسهل عليهم باحسن. الله لا. دابا انت كتشوف الناس كتلاح بالنفس ديالها وكتدخل للبحر غير باش تغير هذه البلاد هذه، حيت ما عندنا لا حقوق لا حتى حاجة في هذه البلاد. الناس مدمرين، هي بو حبس مسكين، ها هو هي بو حبس، والدري تا هو عاد خارج من واحد المونتي. قهرونا بالبلانات، شي في الحبس، شي تسطى، شي مريض، فهمتي؟ في بلادي ضربوني كي الزندي داير، كنقول لك ماطي شغلات، الويفي، الضوء، الماء، والدينا تقهروا بزاف. هذا هو.